ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نديرو اعادة تدوير لهذا الصحن. هذا الصحن انا شريته 300 دينار، حطيت عليه حاجه سخونه انشق. طبعا كان جديد ما قدرتش نرميه. عندي هذا الحجر هذا تاع البحر، لصقته بالسيليكون، السيليكون تاع البيستولي، ولما جف خلطت كولا تاع الخشب مع البغيون، هذا اللي نشروه من عند اللي يبيع المواد الصباغه. ولازم تخيروا هذاك الرقيق ماشي الغليظ. خلطته مع الكولا بيضاء ودرته في وعاء عنده الفم تاعه شغل كيما هاك يعني بزاق، ودرت حوالين الاحجار هذه. اما اليدين هذه فلصقتها بالكولا باسيفيكس. هذا الكولا يعني عجيبه، وهذا شكله. انا ما راحش نخليه كيما هكا، راح ندير له فيرني ترانسبارون موجود هذا، او تبع السائل هذاك اللي يجي في الباطا. انا نفضل هذا خاص بالخشب، هو شفاف يعطينا لمعه في نفس الوقت هذاك البغيو ما يطيحش. هذا هو شكله. حندير فوق اليدين حتى ما يكحلوش. بعد ما يجف انا خدمت له شمع، راح نحط لكم فيديو هنايا بالصدف البحر الكبير. عمرته بالشمع ونحطه هنايا كديكور. لتحضير الشموع في الصدف قمت بتذويب شمعة عادية مع ملون، الأقلام ملونة الشمعية، ملون بنفسجي. راح نضيف لها، بما اني درت اللون بنفسجي راح ندير لها ان شاء الله يبان لكم هنا عطر الخزامه. وهنا وجدت الصدف حطيتها في معالق، واستعملت اعواد الاسنان باش نرقف الخيط الخاص بالشمع. حنضيف العطر ماشي بزاف، خلطو ونعمر. احنا نخليه يهود ينزل شويه، لما يبرد راح يدير حفره صغيره. هذيك الحفره راح نذوب لها مره ثانيه الشمع ونطلعه. هذا هو شكله النهائي، شكله جميل جدا رومانسي. اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك وتفعيل الجرس اللي ماش مفعل الجرس، وتعليق صغير. شكرا حبيبتي.